في عالم القتال مفيش رحمة، في عرق وفي دم وفي صوت جمهور بيهتف باسمك، لكن بين كل الوجوه دي في واحد اسمه بويكا، راجل مفيش حد قدر يوقفه ولا يهزمه غير ضميره. وطبعا بقى مش محتاج اقول لكم اللي ما شافش الملخص الاول يروح يشوفه عشان يعرف القصة ماشية ازاي وكده يعني. بويكا بعد ما خرج من السجن حاول يبدأ من جديد، حاول يعيش حياة نظيفة بعيد عن المشاكل والدم والقتل اللي كان بيحصل. بقى بيشارك في بطولات قتال قانونية وبينافس وبيكسب، والناس بدأت تشوفه تاني كأسطورة. وطبعا احنا عارفين ان بويكا جسمه قوي جدا وعينه كلها غضب والكلام ده كله، لكن هو جواه حزن مخفي كده محدش شايفه. وفي يوم من الأيام كان عنده بطولة كبيرة جدا في أوروبا الشرقية، والجمهور عمال يهتف باسمه بويكا بويكا، والقتال كان مولع جدا وكل ضربة بتطير عظم. الخصم بتاعه كان راجل ضخم جدا طويل ومعروف انه بيكسر اللي قدامه. الماتش بيولع وبويكا مش بيرحم، بس في لحظة غضب بيحط ضربة قوية جدا في وش الخصم بتاعه، والخصم بتاعه بيقع على الأرض والناس كلها بتسكت فجأة والراجل مش بيتحرك. وبويكا واقف مذهول، اول مره يشوف الموت قدامه كده، بس هو بيفكر ان هو يعني مجرد اصابه وهيروح يتعالج ويجي عادي جدا. بس للاسف بعد شويه بيعرف ان الراجل مات. هنا الدنيا كلها بتقف في وش بويكا، كل اللي عاش عشانه القتال والمجد والتسقيف بتاع الجمهور بيتحول فجاه لفراغ. فبيقوم جاي سايب البطوله كلها ويمشي لوحده، ويروح طبعا الكنيسه عشان هو ضميره بيأنبه عن اللي هو عمله ده، ازاي انا قاتل. والكلمه دي طبعا بتوجعه اكتر من الضربه نفسها. وفي لحظه كده هو قاعد ندمان جدا عن اللي حصل، بيعرف ان الراجل اللي مات كان متجوز واحدة غلبانة اسمها ألما، عندها مركز خيري صغير كده بتخدم فيه الناس يعني. بس بعد موت جوزها غرقت في الديون ومش عارفة تسد، واللي بيستغلها دلوقتي زعيم مافيا اسمه زوراف، راجل فاسد بيشغل الناس بالعافية وبيتحكم في الكل بالفلوس والسلاح بتوعه. وبويكا طبعا ما قدرش ينام وضميره بيصرخ جواه كده، قال لنفسه انا لازم اروح اعتذر، وخد شنطته وسافر روسيا تاني. بس هناك الدنيا مش سهلة زي ما احنا فاكرين، البلد كلها تحت سيطرة زوراف. وبويكا أول ما بيوصل بيبدأ يدور على ألما، بيشوفها أول مرة وهي بتساعد الأطفال في الكنيسة ووشها طيب بس مليان تعب. وبيحاول ان هو يقرب منها وبيكلمها، بس هي اول ما بتعرف ان هو اللي قتل جوزها وشها بيقلب فجأة وبتعيط وبتسيبه وتمشي. وبويكا برضه مش بيزعل قوي يعني، هو بيفهم انها عندها حق برضه، بس هو قرر ان هو ما يهربش المرة دي. قال لنفسه انا هساعدها حتى لو هي عمرها ما سامحتني. وبعد كده بيكتشف ان ألما محبوسة في دايرة المافيا، وزراف ده بيجبرها تشتغل في النادي بتاعه عشان تسدد ديون جوزها. والحل الوحيد انها تتحرر من كده ان بويكا يدخل بطولة القتال السرية بتاعة زوراف ويكسبها عشان يسدد ديون ألما ويفك أسرها. فبيقوم بويكا واخد بعضه ورايح لزراف ده، بيقول له سمعت ان انت عندك بطولة للمقاتلين الأقوياء. فبيقوم جاي زراف باصص له بابتسامة خبث كده، بيقول له بس البطولة دي فيها مقاتلين ما بيطلعوش منها عايشين. فبويكا يسكت ما يسكتش طبعا، قام جاي قايل له ما البطولة دي معمولة عشاني. من هنا بيبدأ التدريب النار. بويكا بقى بيتمرن على ايده ورجله وبيكسر طوب برجله والكلام ده كله. بس المرة دي هو مش بيتمرن بقى عشان هو عايز الشهرة والكلام ده كله، هو عايز البنت اللي اسمها ألما تغفر له، او بمعنى اصح تسامحه عشان قتل جوزها. وطبعا مع اول قتال لبويكا بيكون ضد مقاتل ارميني، كل الناس شايفة بويكا صغير قدامه وبيضحكوا عليه كأنه داخل يتبهدل. لكن اول ما الماتش بيبدأ الدنيا كلها بتتقلب، بويكا بيرجع للياقة اللي كنا عارفينها زمان، ركلات سريعة وضربات دقيقة جدا، وبيوقع الخصم على الارض من اول دقيقة. الكل بيتصدم وزراب نفسه بيبتسم ابتسامة فيها شوية خبث كده. بعدها بويكا بينتقل للمرحلة التانية، وفي الجولة التانية زراب بيقرر يختبر بويكا بشكل غريب شوية، وبدل ما بيخليه صارع واحد بس بيخليه صارع اتنين مع بعض في نفس الوقت. الجمهور طبعا بيتفاجئ، وبويكا بيبص لهم بثقة كده كأنه بيقول يعني عادي يا جدعان تعالوا مفيش مشكلة. والمعركة بتبدأ بسرعة كبيرة، والاتنين بيحاولوا يشتتوه كده ويلخفنوه، بس انتوا عارفين طبعا بويكا يعني فهيتعامل معاهم عادي جدا. وبيوقع الأول وبعدين بيدخل على التاني بعدها بثواني، وبيخلص الماتش أسرع مما أي حد توقع. الناس كلها بتبدأ تتكلم عنه، وزراب ذات نفسه بيبتدي يقلق منه فعلا، لأنه حاسس إن الراجل ده داخل لغرض أكبر من مجرد بطولة. وألما بتعرف إن بويكا هو اللي داخل البطولة وبتبدأ تقلق عليه، بس جواها في احساس صغير كده بيقول لها انه مش داخل عشان نفسه، هو داخل عشانها هي. وبويكا بيكمل للنزال النهائي اللي بيكون الاصعب في البطولة كلها. والنزال النهائي بيبدأ والحلبة كلها مولعة والكل مستني يشوف مين اللي هيكسب البطولة. وفجأة بيدخل وحش جسمه عملاق جدا ونظراته مرعبة بطريقة،
وداخل يكسر اللي قدامه. من اول لحظة القتال بيبدأ عنيف جدا، وبويكا بيتهان شوية في الاول، بس برضه ده بويكا يعني مهما كان هتضرب هنا هتضرب هنا هتضرب هنا هتلاقيني جيت لك من هنا. والمافيا كلها بتضحك عليهم مفكرين ان بويكا خلاص كده دي نهايته، لكن بويكا اللي اتكسر وتصلح 100 مرة بيرجع تاني بكل اللي عنده، وبيطير في الهوا وبيقوم جاي مديله ضربة تجيب اجله خالص. وطبعا بويكا بيكسب القتال ده بعد معافرة كبيرة جدا، والحلبة كلها بتفرح بيه، بس زراب وشه متغير مش عايز يسيبه يعيش، وبيؤمر الرجالة انهم يتخلصوا منه، لكن بويكا بيكون جاهز وبيهرب من الحلبة في وسط الفوضى، وبيقوم هو واخد بعضه ورايح لزراب نفسه، وبيكسر الحراس واحد ورا التاني، وبتحصل بينهم معركة عنيفة جدا. وزراب طبعا بيحاول ياخد ألما ويجري بيها، لكن بويكا اكيد مش هيسيبه، يعني فضل وراه لحد ما خد رصاصة، وبعدين كمل برضه وما هموش اي حاجه لغايه ما قتل زراب ده بنفسه. بس ده طبعا بعد ما بويكا بيطلع عينه ويكون مرمي على الارض، وبيطلب من الما انها تسامحه. فالما بتبصله بهدوء وتقول له انها مش قادره تنسى اللي حصل، لكنها فهمت هو ليه عمل كده ويمكن ده كفايه. وفي الاخر بويكا بيسلم نفسه للشرطه من غير خوف او ندم، بيرجع للسجن بارادته وبيبدا يتمرن جوه الزنزانه، مش استعداد لبطوله جديده لا، لكنه استعداد لحياه جديده تماما، حياه بويكا الانسان مش بويكا الوحش. وهو جوه الزنزانه كان برضه شايل هم الما، كان نفسه انها تقول له ان هي مسامحاه، وفعلا الما بتبدا تروح له زياره في السجن وبتقول له ان هي مسامحاه. فبويكا طبعا قلبه بيرتاح جدا وبيرجع لحياته تاني، وبيقول لنفسه يمكن ما قدرتش اكسب كل المعارك، بس على الاقل كسبت نفسي.